السلام عليكم ومرحبا بكم متتبعين قناة ام عثمان زيدات. كنتمنى تكونوا بالف خير وتمام الصحة والعافية ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال في احسن الظروف. اليوم ان شاء الله جيت ن partager معكم الناس اللي وجدوا الحويجات ديالهم، الناس اللي تبارك الله ما شاء الله اللي اختاروا انهم يخيطوا عند ام عثمان زيدات ويلبسوا من عند ام عثمان زيدات. كنتمناو نكونوا عند حسن ظن ديالكم، وكنتمنى من الله اللي حاشمني مع حتى شي واحد ولا حتى شي وحده. الحمد لله، الشكر لله على كل حال. كذلك مرحبا بالطلبيات ديالكم، مرحبا بالزبناء الجدد، ومرحبا بالاراء ديالكم في الموديلات ديال ام عثمان زيدات. وكيف جاتكم الجلابه ديالي؟ البنات اللي كيسولوا على الجلابه هي اللي كنت لابسه في الافتتاح. البنات شوفوا، من الافتتاح عمرني ما لبستها حتى البارح. غنبدا لكم باول جلابه ديال استاذه من مدينة الجديده، الشوشه مضفوره. البنات وليت كنخدم بهاد الشوشه، هاد الماركة ديال الشوشه. البنات شفتوا، هذه اول جلابه، جلابه بال tissage لون ترابي. صراحة البنات هاد اللون الترابي كيجي رائع، ديال خالتي فوزيه، خالتي فوزيه من تماره. هذه الشوشه غنركبها ليها، يلاه جات قصت لي انا السمية ديالها. المهم باغا تشوف الثوب ديالها، هي اللي جايبه الثوب ديالها. عندها هاد الجلابه وقالت لي اختاري لي السلان، طبيعة الحال كميمات قدام والكميمات والقب. وهذه جلابه ديال ماما تماها اللي كتبلغ لي دائما السلام مع بنتها، الله يسلم عليها الخير والربح. غدا ان شاء الله غنصيفطها ليها في الامانة ان شاء الله الرحمن الرحيم. شوفوا الشوشه مضفوره، رشيمه في القب، رشيمه في الكميمات. هذه ديال واحد ال cliente من فرنسا، كانت خدات ليا الثوب هي من عندها وصيفطاتو ليا. هنا القميص درتو بهاد الجوهرة وجلابه بالسوسدي. عندها هاد الجلابه حتى هي بلديه بالقميص ديالها. شوفوا البلدية تبارك الله ما شاء الله كيفاش كتطلع بالقميص ديالها. وعندها جلابه بالمشبك، هذه جلابه بالقميص. اشوفوا اختكم تالفه، هادو هذا هادو هذا هذا هادو ديال غزلان. شوفوا الرشيمه كيفاش كتجي، حتى هاد الرشيمه كتجي زوينة صراحة. وبينو وبينكم البنات اللي كحل كيبقى دائما رائع رائع جدا. هذه جلابه والقميص ديالها غيكون لتحت. عندها هاد الجلابه هذه ديال السلان، عندها جوج جليلبات غزلان، عندها جلابه ديال السلان وعندها ديال لاله الياقوت اللي اختارت دير لها حصيره simple وضريس رقيق. la finition، شوفوا la finition كي دايرة، شوفوا الخديمه كي دايرة، الراندا على جوج شعرات البنات. عندها هاد الجلابه هادي، ويمكن عندها جلابه ديال التشباك، جلابه ديال التشباك يلاه حتى هي جات كاينه غير في المصبانه. هادي هنا طون طروز بالرباطي حتى هو جيت. هادي هنا جلابه بالمسلول وبالقميص ديالها. هاد السيدة البنات صراحة هاد السيدة كيسكنوا في حي الليمون البنات، الام ديالهم كتسكن في حي الليمون وعزيزه عليها ام عثمان زيد، حتى عليا السمية ديال بنتها. انا باش نقول لك، غنقول لك بالاماره اللي كتقولي لي غنتناسب معاك في عثمان. يلا جي دي جلابيتك نسيبتي. ها هي البنات جلابيتها وجدات بالقميص ديالها في الكحل. هادو جوج صحابات، جوج صحابات la salle نبيل باش تعرفوا ريوسكم وتجوا ما تقولش السمية. صحابات اللي كيترينوا في la salle نبيل. وحده اختارت جلابه بالكحل، صراحة الكحل بالبيج شوفوا كي جا رائع. نوريكم لكم الجلابه ديال صاحبتها، جلابه ترابي. خلي لي هاد جوج عز، وحده دارت ترابي وحده دارت ال noir. الجلابات ديالهم حتى هما وجدوا. هذه جليليبه بالسلان ديال هذه مولاتها، هي استاذه الله يعمر ليها الدار والله يحفظ ليها بنيتها والله يعطيها ما تمنات. ودارت ليها هاد القميص هذا بهاد الزويقه بحال هكا جا. وهذه الجلابه ديالها فرنسا اللي اختارت زوقت المعلم بهاد اللوينات، حتى هي جليليبتها واجدة. ها هي الشوشه وتبارك الله الخديمه كي دايرة. اللون الترابي ناس بزاف كيعجبهم هاد اللون الترابي. هذه واحد السيدة من طنجه. حتى هي جايبتها وجدات، ونصوروا لكم لابساه. والله ما كرهت نصوروا وتشوفوني لابساه، ولكن غنسولها الا قالت لي لبسيها ام عثمان غادي نلبسو. هذا قفيطين وتبارك الله ما شاء الله. شوفوا تبارك الله وما شاء الله. شوف لي الظهر البنات. بالنسبة لل V ديال الظهر، لان هاد السيدة كدير ال voile او حتى لما كانتش كدير الفولار كيكون الشعر كيكون، يعني من الاحسن كنفضل انه الشيمه تجي شوية نازله وسط الظهر. هاد التحزيمه هنا كتجي فوق منها تقريبا. هذا قفطان drap de soie. واحد القضية نقولها لكم البنات، بالنسبة ل drap de soie، اللي زوين فيه هو الكحل، ماشي اللون ما زوينش، اللي زوين فيه هو الكحل، يعني واخا تلبسيه ما كتخافيش منه. انا نوريه لكم، لا نوريه لكم. علاش البنات الكحل؟ لانه ما كيطاشاش. هاد drap de soie كيجي زوين، كيجي منخوي وكيجي زوين، ولكن راه الا كانت ايدك عرقانه وهزيتي اللبسه ديالك كيبقى داك la trace ديال عاد حوايج اخرين ثاني. انا كنفضل le crêpe بزاف بزاف، ولا الحق اللي ما يكونش عندها وليدات صغار. اما الا كانت شي وحده عندها وليدات صغار اولا اللي كتعرق بزاف، من الاحسن دير كريب اولا الكحل ديالو. الكحل ديالو واعر، بس نوري لك كحل واعر. هذا ديال واحد السيدة من السوالم، واحد السوالم. شفتوا الكحل؟ انا عجبني نديرو في شي قفيطين كحل. من الكحل ما كتخافيش عليه انه يطاشا ولا يتسمس ولا، ماشي بحال الالوان الاخرين. هادشي اللي كاين، هادو هما الموديلات ولا الجلبات ديال الناس اللي اختاروا انهم يلبسوا من عند ام عثمان زيدات. كنتمنى نكونوا عند حسن الاختيار ديالكم وعند حسن الظن ديالكم. بالنسبة الناس اللي باغيين يدفعوا ال commande، مرحبا والف مرحبا، حنا راه كنشدوا les commandes. بالنسبة لواحد الاخت اللي قالت لي ام عثمان زيدات، والله يا اختي عندي التواب ومفصلاهم وشفناك ما بقيتيش كتخدمي، وليتي كتخدمي غير جاهز. البنات راه المحل مفتوح، راه كيجوا الناس كيحطوا ال pièces ديالهم مفصل وهما كيخيطوا. راه ماشي بالضرورة انك تخيطي عندي، ماشي بالضرورة انني نخيط لك انايا. يعني بغيتي تصيفطي توب ونطرزو لك وانت تخيطيه، راه ما عندناش مشكل. بغينا تصيفطي توب نتكلفوا لك بكل شيء، ما عندناش مشكل. غير هو تصيفطي لنا المقاسات تكون مضبوطة البنات، تكون المقاسات مضبوطه. بسلامه عليكم ومرحبا بالطلبيات ديالكم ولا بالطلبات ديالكم. وكنشكر بزاف الناس اللي كيخلوا كلمة طيبة في les commentaires، وشكرا لكم على الدعم ديالكم، على les likes ديالكم، على اي حاجة قلتوها في ام عثمان زيدات. والناس اللي بغي يشوفوا المزيد من الموديلات ولا الموديلات بشكل يومي يمشوا للانستغرام amina.broderie، amina.broderie. البنات السلام عليكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء ان شاء الله فيديو جديد.